كيفاش فعلت جوج ديال القنوات وبعتهم بمبلغ صحيح؟ صراحة ما نقدرش نقول لكم المبلغ، ولكن غنوريكم الطريقة كيفاش نتوما تقدروا تفعلوا القنوات ديالكم. تقدر انت تبيعها ولا انت تستخدمها في سميتو في الربح من اليوتيوب، تربح حتى انت من اليوتيوب. ولكن قبل ما تنساش تشترك في القناة وتبارطاجي الفيديو مع الدراري باش يستافدوا، حيت هادشي اللي كنحطو في هاد القناة حتى قناة ما كتحطو هاد المعلومات اللي كنحطو في هاد القناة، حتى قناة ما كاين تقريبا، حتى قناة ما كتحطو فيهم هاد المعلومات. اليوتيوب كيمسح لينا القناة ثلاثة المرات، جوج مرات، هادي هي المرة الثالثة على الله ما يمسحهاش لينا، حيت داكشي اللي كنحطو فيه القوالب ديال اليوتيوب. فما عليكم الا ديروا اشتراك وتكومونطيو وتلايكيو الفيديو، ويلا ندخلوا في صلب الموضوع. عندك 5 ديال الطرق غادي ديرهم بالحرف، القناة ديالك غادي تولي غادا طالعة مزيان من 12 مشاهدة ل 100 ل 200 ل 300 ل 1000 وانت غادي. الحيلة الخامسة هي الحيلة اللي خاصك تطبق وخاصك تعرف كيفاش دير ليها. نبداو بأول حاجة. أول حاجة هي أنك خاصك تفتح قناة جديدة، ولكن ماشي تفتح جيميل، دير جيميل جديد وتفتح به قناة وتقعد تلوح فيها فيديوهات. لا، قاد جيميل وما تفتحش قناة، تصفح بها اليوتيوب واحد 5 ايام ولا 3 ايام وعاد دير créer une chaîne، عاد تفتح ال chaîne. هذه هي الطريقة الاولى. بين تفتح ال chaîne غتلوح الفيديو الاول، اول فيديو غتلوحو افتتاحيه القناة. فندخلوا اليوتيوب نشوفوا الا كتبتي افتتاحيه القناة كيطلعوا لك هاد الفيديوهات، كيطلعوا لك افتتاحيه القناة، افتتاحيه القناة، افتتاحيه القناة. بحال دابا شوف هذا يلاه فتح لاح الفيديو في 5 شهور، هو ضرب 14 K، لاح افتتاحيه القناة. فيديو بسيط فيه كتقدم فيه القناة ديالك، كتوصف فيه القناة ديالك، افتتاحيه القناة، اليوم غادي نفتحوا هاد القناة وشنو غدير في هاد القناة وكذا. هذا هو الفيديو، اول فيديو غتلوح. النهار الثاني. والحاجة الثانية هي العنوان والصورة المصغرة. فالعنوان خصو يكون صغير، ما يكونش فايت 60 حرف. الا فات 60 حرف كيدير لك اليوتيوب داك 3 النقاط، والمتفرج ما كيكملش داك القراءة ديال سميتو، ما كيكملش القراءة ديال العنوان كامل، ما كياخذش العنوان كامل شنو فيه. فالعنوان خصو يكون بسيط وصغير، فيه تقريبا 40 حرف 50 حرف، بسيط، يكون عنوان بسيط. والصورة المصغرة راه كاينين فيديوهات بزاف في اليوتيوب فيهم الصورة المصغرة كيفاش كتقاد. تقدر تقاد بالتليفون ولا كان عندك PC، اي PC يقدر يقاد لك صوره مصغرة، وتكون صوره مصغرة فيها الكتابة ما فيهاش الحروف الكلمات بزاف، يكونوا شي جوج كلمات في وسط الكتابة. بحال مثلا كتهضر مثلا على الكره، باريس سان جيرمان ضد ريال مدريد، اهداف المباراة، صافي في ال miniature اهداف المباراة، ما تقولش باريس سان ضد ريال مدريد اهداف المباراة، اهداف المباراة، الصورة ديال باريس، الصورة ديال الريال، صافي صورة بسيطة بحال هكا. الحاجة رقم 3 هي انكم تفاداو ال tag والهاشتاغ. راه ما بقاش ال tag وال hashtag خدام، ولاو ال keyword 2025 ولا ال keyword. كاين واحد ال site سميتو keyword، غنحط لكم الرابط ديالو في اول commentaire. هو هذا keyword، كتكتب فيه، كتدخل اليوتيوب هنا كتكتب فيه مثلا انت كتهضر على مثلا كتهضر على شي كتهضر على مثلا على الرسم، مثلا الرسم على رسوم متحركة، انت كتصايب الرسوم المتحركة وبغيتي الفيديو ديالك ينتشر، كدير مثلا anime اليوتيوب وكتكتب انيم، كتشيرشي كيعطيك ال keyword، كيعطيك ال top. هانت شحال ديال الكلمات عطاك، شحال ديال الكلمات عطاك. كتسيليكسيوني الكلمات اللي بغيتي كاملين، كتسيليكسيونيهم بحال هكا، كدير لهم copier، copier من هنا، copier، صافي، وكتمشي للفيديو ديالك في ال description، كتحطهم هنا في ال description، الفيديو ديالك كتحطهم في ال description، صافي، هادشي اللي كاين. رقم 4 هو ال niche اللي خدام عليه انت، واش خدام ولا ما خدامش. وكنصحك انك دير ال niche او لا توجه في المحتوى ديال داكشي اللي كتبغي، حيت الا كنتي مرتاح بداكشي اللي كتبغي وداكشي اللي كتلوح غتعطي فيه مزيان. ولوح الفيديوهات على حساب الكانه ديالك انت، الكانه ديالك، وشوف الفيديوهات المطلوبة في الويب في اليوتيوب. ودير بحالهم. شوف شي واحد كيلوح الفيديوهات وكيضرب المشاهدات عاليه، يلوح مثلا فيديوهات على الاخبار، دير انت فيديوهات على الاخبار ولوح وحط صافي، ودير داكشي اللي كيعجبك، داكشي اللي نتايا كتبغي. الحيلة رقم 5 وهي الحيلة اهم حيله، هي الوقت. وقتاش كتلوح الفيديو. فالوقت اللي كتلوح فيه الفيديو انت خص الجمهور ديالك اللي عندك في المنصة ديال اليوتيوب خصو يكون متواجد في ذاك الوقت اللي لحتي فيه انت الفيديو. فكيفاش غتعرف الجمهور ديالك وقتاش كيكون متواجد في اليوتيوب؟ هو انك غدير واحد الطريقة ديال غتلوح 4 ديال الفيديوهات، غتدخل وغتلوح 4 الفيديوهات في نهار واحد. غتلوح جوج، غتلوح واحد مثلا مع 11 ديال الصباح، واحد غتلوحو مع 1، واحد غتلوحو مع 6 ولا مع 5، وواحد غتلوحو مع 8. غتلوح 4 الفيديوهات وغتشوف الفيديو اللي ضرب لك فيهم les vues في هذاك كاملين اين وقت. مثلا الفيديو ديال 8 اللي لحتي مع 8 هو اللي ضرب لك les vues، الغد ليه غتلوح فيديو واحد مع 8 صافي، غتبقى غادي بحال هكا.